بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسرور القلب أيها الإخوة وطمأنينته وفرحه هي غاية ما يسعى له كل واحد من بني الإنسان. كل الناس يسعى لتحصيل سعادة، لتحصيل سروره وسرور قلبه وفرحه، والبعد عن المنغصات والمكدرات التي تكدر حياة الإنسان. فهو مطلب لجميع الخلق، يسعون لتحصيل هذه السعادة. ولكن هذه السعادة أيها الإخوة لها أسباب دينية وأسباب طبيعية وأسباب عملية لا بد لمريد السعادة من فعلها. وأكمل الناس تحقيقا لها هم عباد الله المؤمنين، هم أكمل الناس تحقيقا لهذه الأسباب وفعلا لها، وعليه فهم يحصلون أسباب هذه السعادة تحصيلا تاما كل بحسب إيمانه. فما هي هذه الأسباب؟ في كتاب ربنا وفي سنة نبينا صلى الله عليه وسلم ذكر لأسباب كثيرة تبين أسباب السعادة وأسباب تحصيلها وأسباب السعي إليها. ما هي هذه الأسباب؟ أنا سأذكر أسبابا أو عددا يسيرا من هذه الأسباب، وهذه الأسباب تدلنا على السعادة وعلى طريق السعادة. أول هذه الأسباب أيها الإخوة ما جاء في كتاب ربنا سبحانه وتعالى أنه قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. فتحصيل الحياة الطيبة لا بد فيه من الإيمان والعمل الصالح، لا بد فيه من الإيمان والعمل الصالح. ودعوني أيها الإخوة أستطرد استطرادة يسيرة عن معنى الإيمان. ما هو حقيقة الإيمان؟ ما هي حقيقته؟ الإيمان ليس رسوما تقال، وليس رسوما تفعل ولا كلمات تقال، بل هو كما جاء عن الله عز وجل ورسوله الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. حقيقة الإيمان عمل واعتقاد، قول واعتقاد وعمل، لا يخرج الإيمان عن هذه الأشياء. وكما بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل الحديث الطويل الذي بين فيه أركان الإسلام وأركان الإيمان والإحسان، الإيمان يكون تحقيقه بهذه الأمور: الإيمان بالله ربا بتوحيده في أسمائه وصفاته وربوبيته وتوحيده وإفراده بالعبادة. ثلاثة أمور تتعلق بالله عز وجل. بعض الناس ربما يقصرون الإيمان بالله على الإيمان بربوبيته سبحانه وتعالى، فإذا سئل عن معنى لا إله إلا الله قال: لا خالق لا رازق، لا خالق لا رازق إلا الله. وهذا الذي يقول أن الإيمان فقط هذا الشيء هو وأبو لهب وأبو جهل شيء واحد. كيف ذلك؟ الله عز وجل بين لنا في كتابه أنه قال: ولئن سألتهم، يعني كفار قريش، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. إذن هم مؤمنون أن الله خالق ومؤمنون أن الله رازق. فمن يقول إن لا إله إلا الله، لا رازق إلا الله أو لا خالق إلا الله، فهو وكفار قريش سواء، بل كفار قريش أعلم منه بلا إله إلا الله. لماذا؟ لأنهم لما طلبوا أو طلب منهم أن يقولوا لا إله إلا الله قالوا لا، لأنهم يعرفون أن معنى لا إله إلا الله أن لا يعبد إلا الله. وهم يقولون: أجعل الآلهة إلها واحدا؟ يعني هم يريدون عدة آلهة.
وذلك الذي سأله النبي صلى الله عليه وسلم كم تعبد؟ قال 7، 1 في السماء و6 في الأرض. هم يعبدون آلهة كثيرة، وهم عرفوا هذه الكلمة. لما قيل لعتبة قال ما أريد منكم، قالوا لو أردت أن نزوجك زوجناك، لو أردت أن نملكك ملكناك، لو تريد المال أعطيناك. قال أريد كلمة، قال 100 كلمة نعطيك. قال قولوا لا إله إلا الله. قالوا لا، أما هذه لا، لأنهم يعرفون معناها. لكن للأسف كثير من الناس اليوم لا يعرفون معنى لا إله إلا الله، ويظنون أن معناها لا خالق، لا صانع، لا رازق، وهذا ليس من معنى لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله. يعبد الله سبحانه وتعالى، يعبد الله سبحانه وتعالى هذه العبادة التي تكون لا تكون عبادة صحيحة إلا بالإيمان بهذا الأمر العظيم، أن الله سبحانه وتعالى هو المستحق وحده للعبادة. ثم بعد ذلك أيها الإخوة نؤمن بأسمائه وصفاته. لله عز وجل أسماء وصفات لها آثار علينا، فالله سميع يسمع كلامنا، بصير يرى أفعالنا. هذه الأمور لها أثر على أي واحد يؤمن بها. إذا آمنت أن الله سميع بصير تحفظ حركاتك، لا تفعل أي حركة إلا أن الله مطلع عليك، بصير بما تفعل، سميع لما تقول، فتحفظ جوارحك وتحفظ أمورك ولا تفعل ما يخالف أمر الله عز وجل، لأنك مؤمن بهذا الشيء. فالإيمان أيها الإخوة له حقيقة، ليس كلاما ولا رسوما، بل له حقيقة، اعتقاد يعتقده الإنسان بقلبه، وعمل يعمله بجوارحه، وقول يقوله بلسانه، ليس فقط قولا باللسان، ليس فقط قولا باللسان. فمن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، العمل الصالح والإيمان هذان هما رأس الأمر أيها الإخوة. الإيمان بالله والعمل الصالح، الإيمان بالله والعمل الصالح. إذا آمن الإنسان وعمل صالحا وقع له من الآثار، آثار هذا الإيمان وهذا العمل الصالح، الشيء العظيم الذي يجعل حياته في هذه الدنيا حياة طيبة بنص كتاب ربنا، فلنحيينه حياة طيبة. ولو نظرنا أيها الإخوة إلى حال كثير من الناس الذين يؤمنون والذين لا يؤمنون، وسأضرب بمثالين فقط. الآن لو وقعت المصائب على مؤمن وعلى غير المؤمن، غير المؤمن يتسخط ويفعل أمورا لا تحمد عقباها، بل سمعنا من يقول حينما تقع عليه مصيبة: لماذا يا رب؟ ماذا فعلت يا رب؟ وهذا خطر عظيم. لكن المؤمن يتقبل المصيبة التي تقع، يتقبلها بنفس منشرحة مؤمنة، يعلم أنه من تقدير الله عز وجل، لأنه يؤمن بالقضاء والقدر. ما من حركة ولا سكنة في هذه الدنيا إلا وقد قدره الله عز وجل علينا، فهو مؤمن بهذا الأمر. فإذا ما جاءت المصائب تقبلها بنفس منشرحة. عجبا لأمر المؤمن، يقول صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. تأتيك سراء نعمة تشكر الله عز وجل، تصرفها في المصارف التي شرعها الله عز وجل، تشكر النعمة ولا تصرفها في محرم، لا، بل تصرفها في طاعة الله عز وجل، فيما يرضي الله عز وجل. جاءك مال تنفقه على أهلك، تنفقه على تتصدق به، لكن لا تبذل هذا المال في معاصي الله. هذا هو المؤمن الذي إذا جاءته سراء نعمة شكر الله عز وجل وصرفها في مصارفها المشروعة. بعكسه غير المؤمن إذا جاءته الأموال بطر وقال: هذا أوتيته من عملي وجهدي، ثم صرف هذا المال في معصية الله عز وجل، وليس هذا حال المؤمن. والمال إذا انتهى عند هذا الرجل، إذا انتهى المال رجع إلى حالته السابقة من التسخط وعدم السعادة التي يطلبها. ليست السعادة أيها الإخوة في المال،
كم من الناس يملكون الأموال لكن ما في سعادة، لا توجد عندهم سعادة. لماذا؟ لأنهم خلو من الإيمان بالله وخلو من العمل الصالح. وإن أصابته سراء صبر فكان خيرا له. المؤمن إذا جاءته مصيبة صبر، علم أنها من تقدير الله عز وجل فصبر على قدر الله عز وجل، واطمأنت نفسه وانشرحت لما كتبه الله عليه. بينما المنافق بينما غير المؤمن يتسخط ويتذمر، وربما فعل الفعائل وضرب نفسه وشق جيبه وإلى آخره من الأمور التي يفعلها الناس عند حلول المصائب. إذن أيها الإخوة، هذا هو الأمر الأول، الإيمان الحق، الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، العمل بمقتضى الشهادة، شهادة الإسلام، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أن لا نعبد إلا الله وأن لا نعبد الله إلا بما شرعه على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. بهذا تكون السعادة. والأمر الثاني أيها الإخوة مما يعين أو هو سبب من أسباب تحصيل السعادة، الناس جميعا ونحن الآن لنا 3 ساعات: الساعة التي مضت، والساعة التي نحن فيها الآن، والساعة التي ستأتي بعد قليل. بعض الناس لا يهتم بالساعة التي هو فيها، يكون حزينا على الساعة التي ذهبت وفاتت، يكون حزين عليها. وبعض الناس يكون مهموما من الساعة القادمة، يعني مهموم من المستقبل، حزين، يعني عنده هم للمستقبل، ماذا سيأتيه من المال، ماذا سيأتيه من الأولاد، ماذا سيفعل في المستقبل، هذا هم يهتم له. وبعضهم يحزن على ما فات، يحزن على الوقت الذي فات، لماذا فعلت كذا، لماذا ذهبت إلى المكان الفلاني، لماذا فعلت وفعلت. النبي صلى الله عليه وسلم كان يستعيذ من الهم والحزن، يستعيذ يرحمك الله، يستعيذ من الهم والحزن. الهم بما يستقبل، ماذا سيحدث في الزمن القادم، والحزن على ما فات، يحزن على ما فاته من الأمور التي فاتته في الزمن الماضي. وما الحاصل حينها أيها الإخوة؟ من يفعل هذا يضيع هذه الساعة التي هو فيها، وهو دائم في اهتمام أو في هم دائم، كل وقته هم للمستقبل، فتضيع عليه الساعة التي هو فيها، أو يكون في حزن على ما فات، والحزن لا يفيد شيئا، الحزن لا يفيد شيئا مما فات. لكن المؤمن كيس فطن، إذا وقع في أمر سابق وهو خطأ، إن كان ذنبا استغفر منه، وإن كان خطأ في فعل أو سلوك فإنه يستفيد من هذا الدرس ولا يعيده مرة أخرى. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. فإذا ما وقع لك أمر أخطأت فيه تستفيد منه فيما يقدم من الأيام. لا تحزن على ما مضى، بل الحمد لله ما حصل أنا أستفيد منه في حياتي القادمة، بحيث أني لا أفعل ما يسوء، أستفيد من هذا. الشقي من اتعظ الناس به، والسعيد من وعظ بغيره، يتعظ من غيره ويتعظ أيضا من فعله. والحياة مدرسة أيها الإخوة، الحياة مدرسة، وكل ما يحدث لك يعلمك أمور حياتك. فإذا ما وقعت في خطأ تستفيد منه في المستقبل، تستفيد من هذا الأمر في المستقبل بحيث لا تفعله مرة أخرى. هذا بالنسبة لهذا الأمر، أن تهتم بالساعة التي أنت فيها وتعمل فيها الأعمال الصالحة، وتدع ما مضى، لا تحزن على ما مضى ولا تهتم لما سيقدم، فإن الله عز وجل يقدر لك الخير. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، وفي هذا أيها الإخوة تعليم لنا، قال النبي صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك، واستعن بالله ولا تعجز، ولا تقل لو أني فعلت كذا وكذا لكان كذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم في صحيحه. في هذا أيها الإخوة
بيان من النبي صلى الله عليه وسلم لنا في شؤون حياتنا. احرص على ما ينفعك، يحرص الإنسان على ما ينفعه في دينه ودنياه، يحرص عليه، لكن لو عجز وتكاسل لفات عليه خير كثير. احرص على ما ينفعك، هذا كل ما ينفعك في دينك أو دنياك احرص عليه وعلى عمله، فإن هذا إضافة إلى كونه خيرا لك فهو مما يعين أو فإنه سبب من أسباب تحصيل السعادة. والأمر الآخر استعن بالله، فالعبادة أو العمل تحتاج إلى معونة الله عز وجل، لا بد من طلب المعونة من الله عز وجل. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. يعني تظن أنك فاهم وتظن أنك عالم وتظن أنك تستطيع أن تفعل الشيء دون طلب العون من الله، قد تفعل الشيء بإتقان تام لكن لا يوفق الله عز وجل هذا الأمر فلا يتم. نحن بحاجة إلى معونة الله عز وجل، إياك نعبد وإياك نستعين، كل أمورنا بحاجة إلى هذا الأمر، نفعل الشيء عبادة لله طاعة لله ونستعين بالله عز وجل. واستعن بالله ولا تعجز، لا تكسل، لا تستسلم للكسل، لا تستسلم للعجز الذي يمنعك عن فعل الخير وعن فعل الطاعات وعن فعل ما ينفعك والحرص على ما ينفعك، لا تستسلم له. وكذلك لا تستسلم للأمور السابقة التي حصلت، ولا تقل لو أني فعلت كذا، فعلت أمر سابق لا تقل لو أني فعلت كذا وكذا لكان كذا، لا، الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، قل قدر الله ما شاء فعل. فإن لو تفتح عمل الشيطان تجعلك دائم الفكر فيما مضى حزين عليه، ليتني فعلت كذا، لو فعلت كذا لكان كذا، وهذا خلاف أو أمر لا يعين على تحصيل السعادة، وفي نفس الوقت هو يضيع عليك الوقت الذي أنت فيه. هذا أمر من أمور أو سبب من أسباب تحصيل السعادة. ومن الأسباب أيضا أيها الإخوة التي يحصل بها المرء سعادة قلبه وطمأنينته إعانة الخلق. الذين يسعون في إعانة الخلق بأي أمر كان، فإن الله عز وجل يجعل في قلب الذي يعين إخوانه أو يعين الناس سرورا، سواء كان برا أو فاجرا. أي إنسان يسعى في إعانة الخلق ومساعدتهم الله عز وجل يجعل في قلبه سرور، لكن أكمل الناس تحصيلا لهذا السرور هم أهل الإيمان، لأنهم يفعلون هذا الأمر وهم مخلصون فيه لله عز وجل، موقنون بما أعده الله لهم بسبب إعانتهم لإخوانهم. إعانتك لأخيك في دلالته على الطريق صدقة كما في الحديث، تعينه على حمل متاعه على الدابة صدقة. وأمور كثيرة جاءت في بيان أن الأعمال الخير التي يعين الإنسان بها إخوانه من الصدقة. أحب الله إلى الخلق أنفعهم إلى الخلق، أحب الله إلى الخلق أنفعهم للخلق. فنفع الخلق أيها الإخوة من الأمور التي تجلب السعادة للإنسان. من الأمور كذلك أيها الإخوة وقد ذكرها الله عز وجل في كتابه ذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والذي لا يكون مهتما بذكر الله عز وجل يكون في حزن ويكون في قلق ويكون في غير طمأنينة، وهذا أمر مشاهد أيها الإخوة. الذين يذكرون الله عز وجل ويكثرون من ذكره تكون قلوبهم مطمئنة منشرحة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أدعية وأذكار كثيرة في كل اليوم حتى يكون القلب منشرحا. ولو حافظ الإنسان على أذكار اليوم والليلة جميعا لا تغيرت كثير من أحوالنا. فعندنا أذكار الصباح وأذكار المساء، وإذا خرج المرء من بيته إلى المسجد في صلاة الفجر له ذكر، وإذا عاد إلى بيته له ذكر، وفي طريقه إلى المسجد له ذكر، وبعد الصلوات له ذكر، وعند لبس الثياب له ذكر. أفعال كثيرة جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم فيها أذكار كثيرة. فلو حافظنا على هذه الأذكار
لاطمأنت قلوبنا ولحسنت أحوالنا، لأنه كما قال الله: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فيحرص الإنسان على حفظ هذه الأذكار وعلى كثرة إدامة ذكر الله عز وجل، لأن بها طمأنينة قلبه. ومن الأمور أيضا أيها الإخوة التي تكون سببا من أسباب تحصيل السعادة أن نعلم أن الله عز وجل قسم الأرزاق على الخلق، فلو كان المال أو ما أوتيته من الدنيا قليلا لا تجزع من هذا. قال صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو أعلى منكم، فإن ذلك أجدر ألا تزدروا نعمة الله. لو رأى الإنسان ما فيه من الخير ونظر إلى من هو أسوأ منه حالا لحمد الله عز وجل على ما هو فيه من النعم. كم من الناس لا ينظر إلى النعم التي هو فيها، ينظر إلى النعمة التي في يد فلان معه سيارة فارهة، معه بيت كبير، معه شيء. هؤلاء يكونون في شقاء دائم، وربما وصل الحال بهم إلى الحسد، يصبح في قلوبهم الحسد، والحاسد مريض. الحاسد ليس سعيدا إطلاقا، لا يكون الحاسد سعيدا، بل يكون في غالب وقته في شقاء. لماذا؟ لما يرى في يد غيره من النعم. ولو حمد الله على النعم التي أتته وسعد بها وقنع لكان في سعادة، لكن كونه يحسد غيره يجعل قلبه مريضا بهذه الأمراض وهذه الأوساخ التي تعكر صفو القلب وتجعله في شقاء دائم حسدا للناس. الله عز وجل هو الذي قسم هذه المعايش وهو الذي وزعها على الخلق، فارض بما قسم الله لك. وكم والله يا إخوة من يكون قليل اليد، قليل ذات اليد، يكون في سعادة عظيمة. حتى قال بعض السلف: كان معه خبز يابس يأخذه ويغمسه في نهر دجلة أو الفرات، يغمسه ويأكله. خبز يابس يضعه في الماء حتى يبتل ثم يأكله، ويقول: والله إنا لفي سعادة لو علم بها الملوك وأبناء الملوك لجالدونا عليها بالسيوف. انظر، هذا معه خبز يابس ليس معه ماء ويغمسه في النهر ويأكل، ويقول: إنا في سعادة لو علم بها الملوك وأبناء الملوك لجالدونا عليها بالسيوف. ماذا؟ ما هذه السعادة؟ هي القناعة والإيمان والعمل الصالح. يملأ قلب الإنسان طمأنينة، يملأه سعادة ومحبة وسرور. أما من يظن أن السعادة في المال، كم رأينا والله أيها الأخوة من الناس من له الأموال الطائلة وبعضهم ينتحر ويكون في شقاء دائم، وبعض الناس يكون له الأملاك الكثيرة ولكنه في غير سعادة، وبعضهم يكثر من السفر، ليس كثرة السفر ولا المال ولا تحصيل الدنيا ولا تحصيل الأصحاب ولا الشهرة. بعض الناس يظن الشهرة سعادة، إن لم يحصل هذه الأمور فلا سعادة له. ومن الأمور أيضا أيها الإخوة التي يكون بها المرء سعيدا أن يشغل نفسه بأمر الذي ذكرناه قبل قليل: احرص على ما ينفعه. فإن الإنسان لو كان فارغا لتسلل دائما أسوأ الاحتمالات. يقدر الإنسان في حياته دائما أسوأ الاحتمالات، فإذا ما قدر لنفسه ذلك فإنه إذا وقع أمر أخف فإنه يسلي قلبه، بحيث أنه لم يقع شيء أسوأ أو أعظم سوءا مما وقع له. تقدير أسوأ الاحتمالات، يقدر الإنسان أسوأ الاحتمالات. ومن الأمور أيضا أيها الإخوة التي تكون سببا للسعادة ولعلي أختم به أن يحرص الإنسان على دعاء الله سبحانه وتعالى. الله عز وجل يقول: ادعوني أستجب لكم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. اسأل الله عز وجل، اطلب منه السعادة، اطلب منه طمأنينة القلب. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على أدعية جاءت في هذا الأمر يحفظها الإنسان ويدعو بها: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي. اللهم اجعل الحياة زيادة لي من كل خير،
واجعل الموت راحة لي من كل شر. دعاء عظيم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. يدعو الإنسان بهذه الأدعية التي فيها صلاح نفسه فإنه يلقى ربا مجيبا، ربا يقبل التوبة ويقبل الدعاء ويستجيب له سبحانه وتعالى، فيحرص الإنسان على دعاء الله عز وجل بهذه الأدعية التي تشرح القلب وتعين الإنسان في شؤون حياته. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من عباده السعداء الذين نالوا السعادة في الدنيا والآخرة، الذين نالوا السعادة في الدنيا والآخرة. وفي الدنيا أيها الإخوة جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. هذه الجنة التي في الدنيا هي جنة الطمأنينة بذكر الله عز وجل. من حصل هذه الجنة في الدنيا انشرح صدره بذكر الله وشعر بهذه السعادة فهو بإذن الله من أهل الجنة. أما الذين لا يعرفون طعم ذكر الله عز وجل والأنس بقربه فإنهم على خطر، لا بد أن يتداركوا أمرهم. فالله عز وجل رؤوف بعباده رحيم بهم، فعلينا أن نستغل هذه الفرصة وأن نتقلب بين يدي الله عز وجل ونسأله من خيره، ونسأله أن يرحمنا، ونسأله أن يجعلنا من عباده السعداء الرحماء في هذه الدنيا. أسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق لما يحب ويرضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك.